نعبد وإياك نستعين ربنا يا رب العالمين يا الله يا خالق العالمين يا الله يا إله العالمين أنت خالقنا ونحن المخلوق أنت رازقنا ونحن المرزوق أنت الغني ونحن الفقراء يا الله ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير اللهم يا شافي اللهم يا شافي اللهم يا مجيب الدعاء إياك نعبد وإياك نستعين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت هو رب العرش العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل على الله توكلنا الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ربي أني مسني الشيطان بنصب وعذاب ربي أني